شكرا لأنك هنا. مشهد طال انتظاره بعد قرابة 4 سنوات من الانقلاب دمرت فيه الميليشيا كل الأجهزة العسكرية والأمنية. الحرب لها تأثير كبير على قوات الأمن الخاصة، مما أدى إلى تفككها. والآن بعد 3 سنين ونصف من الحرب تم إعادة تشكيل قوات الأمن الخاصة في فرع تعز من أبناء تعز خاصة، وتم استدعائهم من جميع الفروع الذين هم منتمين إلى الأمن الخاص والشرطة الدورية وأمن الطرق، وتم تشكيل فرع الأمن الخاص محافظة تعز. استعادة الدولة والشروع في بناء مؤسساتها من الصفر معركة أخرى توازيا مع معركة التحرير بما يليق بتطلعات شعب بأكمله. ندعو جميع الساكنين في المربع الأمني الشرقي العودة إلى مساكنهم آمنين مستأمنين في ظل وجود الأجهزة الأمنية والحملة الأمنية. بانتشاء عال استقبلت تعز العرض العسكري الأول لطلائع قوات الأمن الخاصة وانتشارها في شوارع المدينة. هذه المدينة التي ظلت الأكثر تعطشا لإحلال سلطة الدولة وإقامة دعائم أمن نخرت فيها حرب الانقلاب أمدا من حقد وإفساد. انطباع ممتاز وجميل من قبل المواطنين أثناء دخولنا المربعات والأحياء السكانية التي لم تدخلها الأجهزة الأمنية من قبل. يأتي هذا الانتشار لأفراد القوات الخاصة في تعز كخطوة عملية على طريق تطبيع الحياة في المدينة إحياء وتفعيلا لمؤسسات الدولة. دولة مستعادة وشعب شكور.